اليوم باش نعملوا مع بعضنا mini cake بعظمة واحدة، يجي بنين وخفيف وما يتكلفش برشا. طريقه سهلة والمكونات موجودة في كل دار. تعملوهم لمجه للصغيرات والا يجي فطور يعمل 66 كيف. خليكم تتبعوا الفيديو. في صحفه خديت عظمه، رشه ملح و150 جرام سكر والفانيليا، نخلطهم بالقدا ما نستحقوش للخلاط لين يبيض الخليط. نزيد 150 مليلتر حليب، المكونات الكل بحرارة الغرفة لازمها، 150 مليلتر زيت، وديما نخلطو كل ما نزيدو مكون، كعبه ياغورت وباكو خميره جاتو 10 جرامات، ونزيد الفرينة 250 جرام. نغربلهم مع بعضهم ونخلط بالقدا لين تدخل المكونات الكل في بعضها. نحيت مغرفتين من الخليط على جنب وباش نزيدهم مغرفه كبيرة كاكاو ومغرفه حليب، نخلط ونخليهم على جنب باش نزينوا به الكيك. في بلاتو مغلف بال papier cuisson باش نصب الخليط ونوزعه على البلاتو الكل بالتساوي. حطيت الخليط الكاكاو في ال poche باش نعمل خطوط بالطول والا بالعرض متقاربين، وبال cure-dent نعمل زينة الملفوي. ندخلو لل four على 180 درجه مده ربع ساعة، وكيف يطيب نخليه يبرد في عقل عقله، ومن بعد نحيلو ال papier cuisson باش نقسمو على اثنين، وباش نحشيه بمعجون المشماش. تنجموا تعملوا اي معجون تحبوه، وتكملوا تقسموه مرسوات صغار. تنجموا تستعملوا المسطره باش يجيكم نفس الحجم ويطيح لكم الخير والبركة. هذه recette نا لليوم، ان شاء الله عجبتكم، سجلوها عندكم وصحة وبشفاء.